الحاجة الاخرى اللي نحب من المفارقات زاد ان اليوم نشوف يتكلموا عن الحريات. شنو هي الحريات؟ حرية المثليين، وكأنه التوانسة معناها فيهم جزء كبير من المثليين، ويقرروا حرية اللوطيين، معناها الا حرية المصلين ما عندهمش حرية باش يختاروا الامام اللي يعمهم. معناها من باب الهزل على هذا الوضع، من باب الهزل، معناها تو احنا التوانسة كي يمشي الادارة ولا البلاصة ولا السبيطار ولا محكمة ولا اي ادارة ولا حتى الواحد يقول له والله يبعث لي فلان في ال poste، مش نقولوا في الاداره، نقولوا ما عندكش واحد لوطي ولا حداثي ولا مثلي غاديك في الاداره، تو يقولي. معناها نولوا نشروا ولا واحد يمشي مكتب يقول احنا نعرفوا المثلي فلان ولا تو يخدم لك الخدم. معقول هكا؟ هذا هزوا هزوا هزوا. نحن نقول باننا صامدون، سنبقى صامدين في الساحات.